بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مناحل أمير النحل على نظام الطبيعة، نظام أبو سلمان. تاريخ اليوم نحب نذكر تاريخ اليوم 2 حزيران 2/6/2022 يوم الخميس. ساعة تقريبا بال24 دقيقة عصرا، ودرجة الحرارة شوية مرتفعة. سروح النحل على نهاية زهرة البرسيم، وإن شاء الله إحنا راح نفرز العسل بعد ما تنتهي زهرة البرسيم. وهذا سروح النحل تقريبا باقي لها من 10 إلى من 5 إلى 10 أيام إن شاء الله وتنتهي زهرة البرسيم. وهاي كثافة سروح النحل. احنا ما فرزنا من بداية الربيع لهاي اللحظة للكاليبتوز الربيعي ولا أزهار الربيع وأزهار الحمضيات. فكل إن شاء الله العسل راح يطلع كوكتيل أو خليط أو مزيج أزهار الربيع بصورة عامة من بداية الربيع لحد هاي اللحظة. احنا ما فرزنا العسل حتى يكون عسلنا غذائي وبنفس الوقت هو علاج، مثل ما وصى به الله سبحانه وتعالى وذكره بالقرآن: فيه شفاء للناس. فموسم الربيع كل الرحيق اللي موجود إن شاء الله وتحول إلى عسل فهو عسل أزهار الربيع. موسم الربيع وأكثر من 100 نوع من الأزهار البرية وأزهار الحمضيات وأزهار النبضيات، الأشجار النبضية: التفاح والعنجاص والمشمش والآلو والخوخ، وأيضا أشجار الكاليبتوز والأزهار البرية اللي تطلع عن طريق المطر وغير المطر. فهذا سروح النحل. اللهم صل على محمد وآل محمد. راح نصور لكم خلية التقرير، سروح خلية التقرير من الخارج. هاي خلية التقرير، ثاني خلية. هاي الأولى، هاي الثانية. هاي اللي نقدم عليها تقرير كل 10-15 يوم، المفروض كل 10 أيام. ما شاء الله شوفوا السروح مالها، مو أول خلية، الثانية. شوفوا خلية التقرير وشوفوا سروحها. بإطاراتها البسيطة، بإطاراتها المتواضعة، 3 إطارات أو 4. وهاي كثافة السروح. فالنظام أبو سلمان نظام متكامل جدا. للعلم احنا ما نغذي تغذية سكرية ولا نغذي عجائن الكاندي بأنواعها، العجينة البروتينية. فقط إذا نريد نستعمل تغذية العسل والمي فقط، وللضرورة جدا يلا نستخدم العسل والمي، وعسل طبيعي طبعا من مناحلنا. مشاهدة ممتعة إن شاء الله، مشاهدة ممتعة لأخواننا وأعزائنا المشاهدين الكرام. سروح النحل على نهاية زهرة البرسيم. إن شاء الله موسم الربيع انتهى، بس زهرة البرسيم بعدها باقية.
وهذا سروح النحل عليها إن شاء الله. نفرز بعد 5 إلى 10 أيام إن شاء الله. طبعا للمعلومات العامة بالمناسبة، يعني كثر إخواننا النحالين فرز العسل منا وعباب العلب من المنضج قبل أو من الفراز قبل، فرزه صفاه عباب علب زجاجية وعرضه للبيع، وهذا الشيء غير صحيح جدا جدا جدا. هذا الشيء غير صحيح. معلومة لإخواننا النحالين، العسل يفرز يترك أكثر من 20 إلى 30 يوم، على الأقل من 20 إلى 30 يوم بالمنضج، حتى العسل يتجانس. الرحيق اللي غير ناضج يتبخر، الرغوة أو الوغف أو الرغوة اللي تصير فوق العسل هذا رحيق غير ناضج يتبخر. فشدة ولسعة حرارة العسل تبرد بمرور الزمن، كل يومين والثالث تختلف حرارة العسل وطعم العسل. فعلى الأقل من 20 إلى 30 يوم يترك منضج حتى يتجانس العسل مال الخلايا كلها. خلايا من تفرز يتجانس، لأن كل خلية إلها فد، خلينا نقول مكان معين بالسروح تندلفد. النحل الكاشف يندلفد مجموعة من الأزهار، فحتى يتجانس كل العسل ويتحرك على الأقل كل 3-4 أيام لازم بشبشير ويتحرك العسل حتى يتجانس، حتى يكون عسل درجة أولى، عسل طبيعي نقي بدون تغذية سكرية ولا عجائن الكامدين. خاف طلنا عليكم وعذرونا، إن شاء الله نشوفكم بالأيام القادمة. من مناحل أمير النحل على نظام الطبيعة، نظام أبو سلمان، نهاية سروح النحل على نهاية زهرة البرسيم. مشاهدة ممتعة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.